هوني مع جارتنا نجموا ننسجوا على المنوال هذايا. الملاعب نتاعنا، مانيش نحكيو على الحقيقة مطر احنا توا، ولكن نحكيو حتى على الاقل البنية التحتيه، ملعب واحد في تونس ينجم تلعب فيه مسابقات افريقيه. هل اليوم مازلنا بعاد على المستوى هذا؟ اليوم هذا يحفزنا سي مطران والا لا؟ هو يحفزنا من حيث يحفزنا، خاطر انا كما قلت لك سابقا عندنا المادة الشخمه، عندنا الناس اللي تفكر، هما وظفوا التكنولوجيا في المصلحة العامه، احنا نوظفوا في التكنولوجيا في الحاجات الخايبه. انا ما نحبش انا نتغشش قدام سي بلال وهو عاقل برشا، لكن انا حاجات كيما هذه انا تدمر لي اعصابي. علاش احنا ماناش كيفهم؟ احنا كنا سابقين، شنو اللي يمنع؟ قلنا قداش مرة الامطار نتاعنا نجموا نوظفوها، نحافظوا عليها بشوية تكنولوجيا، باراده، بمخططات. هذا الكل ما ثمش. ريت هذوما علاش نجحوا؟ ولا عندهم المخطط، عندهم الارادة، عندهم المتابعه، عندهم روح العمل، عندهم المحاسبه. احنا ديما نرفعوا كلمة ما نجموش، ما نجموش، قعدنا كي البابوش، معناها ماشي سلحفات، ما نجموش نتطوروا. يلزم الارادة، يلزم مخطط، يلزم الناس، يلزم حب العمل. انا يوميا نتعدى على طريق ثلاثة مستويات، قناطر ما ماهيش مطابقه المواصفات، فوقها تتراكم المياه. ايش شنو كيفاش تحبنا باش نوصلوا؟ احنا ما نجموش نوصلوا في 10 متر، وصدقني هو فوق قنطرة جبل جلود الكياس ثلاثة مستويات، كاينهم حدبات كاينهم هضبات. شوف الناس فين وصلت، خاطر الناس هذوما يحبوا بلادهم بطريقتهم. لا حب للوطن راهو الصدق في العمل والاخلاص في القول. يلزم الكل المجهودات الكل تتضافر باش نعملوا بنيه صحيحه. البنية صحيحه راهو على اسس صحيحه، على اسس علمية، نوفروا لها الاليات، نوفروا لها الميزانيه، نوفروا لها الارادة، حب العمل. معناها احنا تو ما نجموش نعملوا هذا، هما نجموا احنا ما نجموش. علاه؟ علاه؟ وشوف الصورة اللي خذوها، العالم كامل خذا الصورة الباهيه على المغرب. احنا زاد كنا سباقين، كانت عندنا برشا حاجات باهيه. علاش كل شيء قاعد يتدمر من بعض اللي يعرقلوا واللي يكبلوا واللي ما يقومش بواجبه؟ تو ساعات انت مهندس، يحطوك مهندس باش تتابع مشروع، تصح على شو؟ تصح على حاجات خايبه، طريق خايب. شوف الملاعب نتاعنا، الملاعب نتاعنا وقت تصب مطر كيما هذه في ساعة توفى المقابلة ونقعدوا. السي.